واحد الشيبانيه فيها الكذوب بزاف، قالوا ولادها نصيفطوها للحج، على الله يعفو عليها سيدي ربي. ايوا يا سيدي منين رجعت من الحج داروا ليها السلكه، قال لها ولدها ايوا الوالدة كي داز الحج؟ قالت ليه غاسكت يا وليدي، ماشي وقفت بين الطيارة ونزلونا ندفعوا. حريم قطع. والمنافقين اللي لابسين توب ديال الاخلاق الحميدة، قالت لكم حميده لبسوا شي حاجة تحت منها راه كلشي كيبان. قطع. واحد هز التليفون ديال صاحبته، هو يلقاها مصوره مع صاحبها القديم، قال لها شكون هذا؟ قالت ليه هذا راه خويا. قال لها ما تحمقينيش الله يرحم جدك، هذاك راه خويا انا. قطع. واحد الاستاذ سول واحد التلميذ مكلخ، قال ليه ما هو الجار والمجرور؟ قال ليه التلميذ الجار واحد جارنا جاتو كورونا، والمجرور جار معاه الدرب كامل. قطع. انا ما كاينش اللي كيقهرني قد دوك الموظفة ديال الابناك اللي كيربطوا stylo ب élastique، احنا تايقين فيهم عندهم فلوسنا وهما ما عندهم ثقة فينا. كيبان ليا واقيلا غنخرج دوك 10 المليار ديالي من عندهم. وقطع. واسمعي مني هذيك الهبيله، راه ماشي ضروري شخص هو اللي يحل كلامك. كل الشوكولاط مال الشوكولاط عمرك سمعتي منه شي كلمة العيب؟ عمرو بكاك، عمرو قلقك، ايوا حنجري وهنينا. واحد شوية مدوخ في راسو، طلق مرته واختلفوا شكون اللي غيدي الدري. مشاو يا سيدي للمحكمة، المراة قالت للقاضي انا من حقي ناخذ الدري لانني انا تعذبت عليه وهزيته في كرشي 9 شهور. القاضي قال لذاك المدوخ اش بان لك اسيدي؟ هو يقول لي خونا بكل ثقة، سيد القاضي خذها غير بالمنطق، دابا ميزيتي 5 دراهم في الماكينة ديال القهوة، شكون في نظرك اللي غياخذ القهوة، انت ولا الماكينة؟ وانت شحال صعيبة تحط فمك على فمها، شوية ما تعرف التصرفيقه منين جاتك، والدور تلقى امك كتقول لك ياك كنقول طاسيلتك عمرك تشرب من فم القرعة. واحد النهار كنت غادي بالطوموبيل ديالي، هي تبان ليا واحد تيتيزه هكا كدير بالزين، ضربتها بالطوموبيل، قلت مع راسي راه ديال السبيطار، وتولي تبغيني بحال دوك المسلسلات التركية، حتى قالت لي الا ما دخلت طاسيلتك للحبس ما نتسماش شرقية. قطع. الرجل لا يخون ولكن بداخله طفل صغير يعتقد بأن كل امرأة هي أمه، يتعلق بها ويريد الذهاب معها. يعني الموضوع كامل براءة الأطفال ليس أكثر. وهذا جهدي عليكم يرجع الشلهبية. قطعوا.